ايوه. Hi، ça va؟ Hello. شو اخبارك؟ Ça va؟ منيحة؟ كيفك؟ منيح تمام، ماشي الحال. مغير. ما بصحان شوي معبى هيك يعني. ايه. حليان بس. Thanks thanks، وانت كمان. Thanks. انت شو هيك صاير كل ايه شوية رجيم. تمام مش غلط. شو اخبارك؟ منيحة. منيحة؟ ايه. وين شو عم تعملي بالاوتيل هون؟ عندنا conference. ايه على 3 ايام هلا جايين من برا وهيك وتحضيرات وهيك، صار لي شهرين عم حضر. وانت؟ انا مستلم لهم ال AC ات. لا. ايه نحن الشركة تبعتنا نحن متعهدين ال AC ات عندهم، فعم نغير لهم اياهم لانه بده يركبوا split ات. إيه. برافو. بتعرف ما كنت عارفه. ايه بتعرف انا اخر شيء ممكن اتوقع واشوفك هون بالاوتيل. وانا كمان كثير انبسطت. شو هالصدفه الجميلة. زهقانه ميتة زهق لانه اليوم ما عندي شيء وخلصت كل التحضيرات. وهلا هيك يعني قاعدة. اها. ايه والله يعني شو عامله يعني؟ ماشي. That was sweet, eh? I like it. لذيذ تاتو. حبيتيه؟ ايه. جديد؟ لا هذا صار له شيء 3 4 سنين. ايه لك رحت انا وخيك سعيد عملنا هذا. كيفه سعيد دخليك؟ مين سعيد؟ خيك سعيد. ما عندي خي اسمه سعيد. كيف ما عندك خي اسمه سعيد؟ ما عندي خي اسمه سعيد، احنا 5 بنات. مش سعيد cousin و نسيب. مين نسيب؟ شو بك أليكسي عم تنكت؟ مين مين أليكسي؟ أنت أليكسي. أنا مش أليكسي. منك أليكسي؟ لا، مين أليكسي؟ لك أليكسي تعرفنا عليه بعيد ميلاد سوسو، أنت أليكسي تعرفت عليك بعيد ميلاد سوسو، شو بك؟ مين سوسو أصلا؟ أنا مش أليكسي. أنت مش أليكسي؟ أنا لا، أنت لحظة، أنت مش باميلا؟ لا ماني باميلا. مش باميلا. لا. أنا سعاد اسمي. سعاد اسمك؟ ايه. يلا حصل خير. أنت شو اسمك؟ طارق. أها سعاد، شرفنا.